تاخذ؟ 10,000. انت قفاص؟ ليش؟ هي كروتها 7 مال 10، انا هم اخوك سايق تاكسي. اصعد اصعد تفضل. اصعد غصبا عليك لا. لا انا ما ادخن، انا عندي ربو يعني. حد هذا الحمارات. ايش بيه هذا الحمار؟ ملوك ويا هذا. ولقن. كنت سايق تاكسي انت والله بصخله ما سرح، سكران بالليل. هو سكران اجى دعمك، غبي. لا غبي. انا السكران. انت الغبي. سعاد تاتو دزت لي message على الواتساب. زوجتك هاي سعاد تاتو؟ لا اختك. لك نسترجلك ليشوفونا بالكاميرات. لك بابا من يشوفنا؟ المدير. يا نعال لك عندها 3 لغات ورفضها، انت كلية اللغات ما تندلها وراح عينك. بابا بابا. ها بابا حبيبي. شو عمو ما لابس حزام الامان؟ اي بابا عفي عليك، حزام الامان جدا ضروري. شوف شوف هذا الجيل شلون استفاد من الفيسبوك والانستغرام، يعني الطفل بعده بقد النعال. نمشي خلينا نشوفه. وين؟ بالمولد غير؟ ومن قال لك منا بالمولد؟ لعد مين؟ يجوز منا. امشي يلا لعد. لا لا هو منا امشي. كم يا اخت العالم كلها تكرهك. والله اصدق مكروه. انت حتى امك تكرهك. انت الشرف كله. شرفتها المنطقة. والله انت اللي مشرفها. دفضوها خرب شرفكم.